متابعينا الأعزاء، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. أبو محمد، هذا وضع فرع الطوار. الوضع كارثي. بحيرة في الفرع. فاليوم الفرع بيكون مغلق. ونشوف لين باكر شو بيستوي ان شاء الله. الله اكبر. واكل موتر هناك. ابوي الناس فوق البيوت مسافرين. الله المستعان. يعطيكم العافية. شفت راس الخيمة ما قصروا، طلع السيارة برا الشارع. دوريات يا راس الخيمة، يعطيهم العافية. شرطي أول إبراهيم حبيبي عيسى، جزاك الله خير. يعطيكم العافية. طلع اخوان، احنا في نص الازمه، صرنا 3 ساعات والاخوان صاروا مبسطين في الجزيره الوسطيه وببيعوا شاي وسندويشات وامورهم طيبه وما شاء الله عليهم. ما شاء الله باخذوا طلبات عادي من السيارات في الجزيره الوسطيه. شايفين الازمه يا اخوان؟ وضع خبر يعني خبر خير عندهم. وعادي بدك اياها وسط، بدك اياها حلوه بدون سكر كل شيء كله موجود. وفي سمبوسك، في سندويشات. شايفين اخوان كيف؟ هذا هو البزنس. هاي هي اقتناص الفرص. طلع مش ملحق ما شاء الله، صلاة النبي عليه ما شاء الله. الله جبر. نلحق لنا كاسة شاي من عنده. والله ما شاء الله ما شاء الله. Makanya tak pergi share kemarin.
متابعينا الأعزاء، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس.